بعد الاخطار. بعده يلا بحس قد. ايه بحس منه. انا عبالي بابا يهز رجلينه. بعد يتحرك. اليوم هو زلزال مو كان؟ اليوم؟ هاي عاد تتحرك، هاي عاد تتحرك. قبل نص ساعة زلزال بخارقين. تحسون؟ بعد. زلزال بخارقين قبل نص ساعة كان. قالوا 4 وشوية. 4 وشوية. قالوا المناطق القريبة كلهم حسوا بيها. انا عبالي اكو احد عندكم. خلينا نطلع بالشارع الناس. بس ما بعدها. قصدي يعني البقية. دخته. يا شوف الزلزال. بعد. دخته. قصدي مو من يوقع بيوت وهاي يعني. هسه. انا هسه قريتوها. هسه شوف قوي يصير قوي. بالاسبانيا. لا هاي تاثيرها بس. لا هسه بعد. بعد بالاسبانيا ونص قال زلزال على الحدود العراقية الايرانية خانقين والمناطق المحيطة بها وشعر بها جميع الناس وسعد الله. ينزلوها الساعة بالانترنت. انا بقول شبيه بابا عن خفض القلب. الحقيقة ربما الان مع هذه الاتهامات لدينا. بعد يتحرك بعد. اول مرة ببغداد. شو صارت بيا مكان. اول مرة يصير ببغداد صاجقه. يعني اصلا يا صاجقه اصلا اول مرة. انت كنت حسيت اول مرة احس بيها. اول مرة. لا مرة من زمان صار. حسينا لا. بس مو هالشكل، هاي اقوى. انا اول واحد قلت لك الزلزال. لا قبل شهرين يمكن ما. لا. قبل شهرين حسيت بها قلت لك ايه. بس ترى ينزلوها. عاد زلازل.